السلام عليكم، مرحبا بكم مع فيديو جديد. بغيت نشارك معكم حليوه دواز اتاي اقتصادية وبكميه تبارك الله كتجي وفيرة ودغيا كتوجد. كنحتاجو 250 غرام ديال الزبدة اللي تكون خارجينها من الثلاجة من قبل. كنقطعها، كنزيد جوج كيسان ديال السكر سنيده، كنعبر بالكاس ديال العنبه، واحد ال sachet ديال ال vanille، جوج ديال الساشيات ديال ال vanille، وكنزيد معاهم جوج ديال الكيسان ديال الزيت، ما عامرينش، الكاس الاول عامر والكاس الثاني تقريبا فيه النص. كنخدم مزيان الزبدة مع الزيت مع السكر. ملي كنخدم الزبدة مع السكر مع الزيت كندير جوج ديال البيضات، كنخدم الثومه مزيان مع داك السكر والزيت. كترجع في يدي بحال الكماده، ما كيبقاش دوك الطريفات ديال الزبدة. كنزيد معاهم واحد يوغورت او دانون، غنزيد الثاني جوج ديال دانون، كنخلط كلشي مزيان. كندير واحد الخميره حمراء، 8 غرام، غنبدا نزيد الطحين بشوية بشوية اللي غربلته من قبل. الطحين يكون مزيان ديال الخاص بالحلويات. غنبقى نزيد الطحين بشوية بشوية. بعد ما درت ليها الطحين الكافي كيفاش كتجي، غناخذ واحد نص كاس ديال الشوكولات vermicelle ونخلطو مزيان مع هذيك العجينة. غير بالروز السبعاني، ما كندلكش، غير بالروز السبعاني حتى كيدخل هذاك السكر، حتى كيدخل هذاك الشوكولات. صافي دخلت مزيان هذاك الشوكولات. هذاك الطبيصل درت فيه هذاك الشوكولا vermicelle ودرت معاه شوية ديال السكر سنيده. كنكور الحليوه وكنعاود ندير الوجه ديالها بوحدي اللي كندير في هذاك الشوكولاط vermicelle ومع السكر سنيده. انا كنكور ندوز في هذاك الطبسيل اللي فيه السكر vermicelle وندير في اللاطه اللي غتدخل الفران. بعد كنجيب هذاك الطابع اللي الجهة ديالو دايرة بحال الشميشه وكنبرك عليهم. ملي كندير لهم هذاك السكر وال vermicelle ما كتلصقش هذاك الطابع. كنكون شعلت الفران من قبل، كنديرها من الفوق وكنعاود نهبطها من التحت حتى كتحمر. عندي واحد الكاس ديال العسل اللي سخنته مزيان، كندير فيه 6 ديال القطع ديال الشوكولات الابيض، وكنبقى نحرك حتى كيذوب هذاك الشوكولات مع العسل، وكنزيد الملون. انا اختاريت درت الملون الاحمر، ممكن نتوما ديروا اي لون بغيتو ديروا. وكنعمر هذيك الحفيره اللي لداخل، كنعمرها بهذاك التعليكه. كنتمنى هذا الفيديو يعجبكم، ما تنساونيش في ال like، واللي ما مشتركش يشترك، وشكرا لكم. الى فيديو جديد ان شاء الله، بسلام عليكم. كنصحكم تجربوها، كتجي زوينة. الى فيديو جديد، بسلام عليكم.